Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr la Coupe d'Afrique بدات نهار الأحد déjà تلعبوا les deux matchs ديال le premier groupe. حنا في هاد la vidéo هادي غنبداو les pronostics ديال les matchs من à partir du lundi. Donc tout au long ديال هاد la cam هادي غادي نبدا نبروبوزي les analyses ou les pronostics ديال les matchs les meilleurs choix اللي كاينين possible en prenant en considération كاع les facteurs ou les paramètres اللي كاينين. Donc نعطيكم des analyses détaillées, des pronostics logiques, programme complet ديال les 3 journées هو هذا. حنا غادي نخدمو غير على هاد la première journée ديال le 9 ديال dimanche déjà تلعبو. دونك غادي نشوفو لي شوا في ديال لو 10 لو 11 و لو 12. دونك غادي نجيو لبيت 365 لو بوك ميكر اللي كنلعب فيه انا. كما كتشوفوا هادو هما لي ماتش ديال لا بروميير جورني ديال كاع لي جروب اللي جاني فيهم لو ريسك حاولت نيفيتيهم. دونك نبداو بالبروميير جروب. البروميير جروب السنغال كونتر زيمبابوي. لو ماتش هذا بلا فلسفه، ما كاينش شي اناليز كبيره اللي غادي نعطيكم. السنغال سي لون دي ميور ايكيب ديال هاد لو طورنوا هذا، بالنسبه ليا سي ليكيب فافوريت اللي تقديها. يعني عندهم ان افيكتيف واعر بزاف، واخا عندهم دو جوور اللي يكونوا ابسون في هاد البروميير ماتش اللي هو الكارديان بوت ديال تشيلسي ادوارد ميندي وكوليبالي. سون تيستي بوزيتيف يعني فيهم الكوفيد، دونك ما غاديش يكونوا بريزون في هاد البروميير ماتش. ولكن واخا هكاك، واخا ما يكونوش لاعبين، لي زوطخ جوور يديروا لا ديفيرونس. عندهم ان افيكتيف كومبلي، عندهم ان بون توش واعر. دونك بالنسبه ليا هاد ليكيب هادي ما غاديش تلقى دي ديفيكولتي باش تربح هاد لو ماتش هذا. ندوزو لو دوزيام ماتش. لو دوزيام ماتش لا غروند افيش ديال هاد لا جورني هادي، المغرب كونتر غانا، لي دو ميور ايكيب ديال هاد لو جروب سي. بيان سور هاد الماتش هذا فيه بزاف د المشاكل. علاش؟ حيت المنتخب ديال المغرب، الا كنتو متبعين لي زانفورماسيون هاد الحد هذا خرجوا لي ريزولطا ديال لي تيست ديال الكوفيد. وبيان سور بزاف د اللعابه ديال المنتخب تيستي بوزيتيف، منهم ايوب الكعبي، منهم ايمن برقوق، منهم مايي، ومنهم منير الحدادي. بور لو كا ديال منير الحدادي، على ما سمعت عاود دار ان دوزيام تيست وطلع نيجاتيف، دونك غادي يكون بريزون نورمالمون غدا. ولكن بزاف ديال لي جوور سون ابسون، يعني لا لين داتاك تقريبا كامله. لي دو ميور بوتور ديالنا ما كاينينش، اللي هما الكعبي ومايك. حاجه اخرى، النصيري الى بليسي، وعمران اللوزه الى بليسي. دونك يا با مال دابسونس في لاطاك ديال المنتخب. قبل ما نعرف هاد لي زانفورماسيون كنت غادي نعطيك الدوبل شونس ديال المغرب بعيني مغمضه. دونك كنت تايق في ليكيب ناسيونال، واخا بزاف د الناس ما تايقينش فيها. انا بالنسبه ليا عندنا ان افيكتيف با مال عليه، ما غاديش يدي لا كوب بيان سور، ولكن مينيموم يدوز هاد لا فاز دي جروب، قد كاع يدوز ميم لو دوزيام تور. ولكن كما قلت لكم هاد لي زابسونس هادو هما اللي خلاوني ازيتي. دونك غنحاول ايفيتي دوبل شونس. دونك الاربيتر ديال لو ماتش ديال المنتخب هو جوشوا بوندو، هو اللي كان حكم الماتش الاخر ديال المنتخب كونتر غينيا في لي زيليميناتوار ديال لا كوب دو موند. كان ربح فيه المغرب 3-0، وكان خرج المغرب دو كارطون جون في الماتش كامل، خرج 5 كارطون جون. هاد الاربيتر هذا هو اللي شجعني انني نمشي نختار لي كارطون بلاصه لي دوبل شونس. دونك كيما غادي تشوفوا غنقاد واحد البيج بويلدر pour team to receive the card، يعني les deux équipes reçoivent un carton. و bien sûr باش نارونديو لا كوت، لو ماتش غادي يكون مسدود. بالنسبه ليا هاد لو ماتش هذا يقد يسالي تعادل، سورتو كو لاطاك ديال المغرب مكايناش. دونك موان دو 5 بوت، كوت دو 1.41. كيبان لي هاد لو شوا تري لوجيك. ندوزو لو تروازيام ماتش. لو تروازيام ماتش الجيري كونتر سييرا ليون. هاد الماتش هذا ما غاديش نتفلسف فيه بزاف، ما غاديش نعطي فيه اون اناليز كبيره. كلكم عارفين لو نيفو ديال الجيري، كلكم عارفين لو نيفو ديال سييرا ليون. الجيري هي التونون دو تيتر، هي اللي دات اخر كوب دافريك، دات لا كوب داراب. وواحد 50 ولا 60% ديال ليفيكتيف اللي كاين في لا كوب دافريك لعبوا لا كوب داراب. دونك لوجيكمون كونتر هاد ليكيب ديال سييرا ليون اللي ما عندهاش اون اكسبيريونس كبيره في لا كوب دافريك، غادي تربحها فاسيلمون. دونك غادي نلعبو موان 1.5. دونك موان 1.5 اللي هو لونديكاب ديال الجيري تربح بجوج د الفرق، جوج بيوت د الفرق. ندوزو لو كاتريام ماتش. هاد لو ماتش هذا صعيب شويه، نيجيريا كونتر ليجيبت. لي بوك ميكرز يشوفوا بلي ليجيبت هي ليكيب فافوري ديال هاد الماتش هذا. لي كوت كما كتشوفوا متقاربين شويه. ماتش مزير، ماتش يكون صعيب بزاف. نيجيريا عندها ان افيكتيف واعر، ليجيبت حتى هي مزيانين.
دونك الفريقين بجوج تقريبا عندهم لو ميم نيفو. انا جو في اوبتي بوغ لو دوبل شونس ديال نيجيريا. علاش؟ حيت بالنسبه لي انا ولا فيزيون اللي كنشوف بها هاد لو ماتش هذا، كنعطي ان بتيت افونتاج لنيجيريا، واخا هاد الماتش هذا غالبا غادي يمشي تعادل. دونك ان ليجا افونتاج نيجيريا اللي كيجيني ليفيكتيف ديالها انا بيرسونيلمون تيجيني احسن من ديال مصر. واخا مصر عندهم محمد صلاح لان دي 3 ميور جوور دو موند، ولكن كوتي افيكتيف كومبلي نيجيريا عندها بزاف د اللعابه كيلعبوا في بريمير ليغ، عندها بزاف د اللعابه كيلعبوا في لي غون شامبيونا. دونك بالنسبه لي انا عندهم ان بتيت افونتاج على مصر. ندوزو لو سانكيام ماتش. لو سانكيام ماتش موريتاني كونتر غامبيا. دونك فهاد لو ماتش هذا دوبل شونس ديال لا موريتاني. علاش؟ لا موريتاني كانت معنا في لا فاز دي غروب ديال لي زيليميناتوار ديال لا كوب دافريك، ما قديناش نربحوهم الي روتور، دونك تعادلوا معنا الي روتور. بارابور غامبيا اي سون لارجومون سوبيريور. دونك تا كوتي ستاتيستيك كوتي كونفرونطاسيون الا شفتوها تلقاو موريتانيا بلوز او موان النيفو ديالها احسن من غامبيا. دونك دوبل شونس ديال مور تري لوجيك. وندوزو لو ديرني ماتش. لو ديرني ماتش ديال هاد لو ديرني غروب هذا الغينيا اكواتوريال كونتر لا كوت ديفوار. لا كوت ديفوار لون دي زيكيب فافوريت ديال هاد لو طورنوا حتى هي، elle est parmi les 4 meilleures équipes بالنسبة ليا في هاد الطورنوا هذا. كما قلت لكم كاينة السنغال، كاينة الجزائر، كاينة لا كوت ديفوار، و بيان سور كاينة الكاميرون اللي هي منظمة هاد الطورنوا هذا. هادو هما لي 4 زيكيب اللي انا بالنسبة ليا سون دي فافوري، اما لو ريست سو سون دي اوتسايدر. دونك هاد الماتش هذا كوت ديفوار كونتر لا غينيا اكواتوريال، غالبا لا كوت ديفوار غادي يربحو فاسيلمون. عطاهم لازيان هونديكاب موان زان، يعني لا كوت ديفوار تربح بفرق 2 بيوت. الا ربحو بان سول بيوت لو برونوستيك غادي يكون. دونك هادو هما لي 6 شوا اللي اختاريت. بيان سور غادي تسولوني علاش ما عطيتش دي برونوستيك في لي ماتش الاخرين، مثلا لا غيني ولا الكوموريس ولا السودان ولا لا تونيزي. هادو سو سون دي ماتش اللي ما بانش ليا فيهم غون شوز، يعني دي ماتش يقدروا يكونوا فيهم دي بياج. المهم انا ما عرفتش، ما قديتش نقراهم مزيان. سورتو تونيزي مالي سي ان ماتش تري كومبليكي، بزاف الناس غادي يلعبوا لا تونيزي رابحه، ولكن سي ان ماتش صعيب بزاف. بور لا غيني لوجيكمون خاصها تربح. بور لو غابون اي سون فافوري، دوبل شونس ديالهم الي لوجيك، ولكن اوباميونغ ولا مينا لي دو ميور جوور ديالهم ما كاينينش، هادشي علاش ايفيتيتو. و بيان سور السودان غينا بيساو دوبل شونس ديالها لوجيك. نعطي 6 شوا اللي يكونوا بلوز او موان لوجيك، تكون عندهم واحد لا ليكتور مقاده كويرونت. دونك هادو هما لي 6 شوا. السنغال تربح، المغرب لي دو زيكيب ريسواف ان كارطون او موان دو 5 بوت، الجيري تربح بلونديكاب، دوبل شونس ديال نيجيريا، دوبل شونس ديال موريتاني، و كوت ديفوار موان زان ازيان هونديكاب. بيان سور هاد لي شوا هادو تبازيت على لي فاكتور ولا لي بارامتر اللي عندي حاليا. يقد ما بين ليلة ونهار تبدلو بزاف د الحوايج. تقدو غدا تسمع بلا الكوت ديفوار عندها نص الفرقة بوزيتيف، تقد تسمع غدا الجيري عندها نص الفرقة بوزيتيف، تقد تسمع نيجيريا تبليساو ليها اللعابة. المهم انا هاد الاناليز اللي خدمت بها واللي عطيت بها هاد لي برونوستيك هي اللي كاينه حاليا. دونك بقاو ردين البال معنا سور انستغرام قبل لي ماتش فاش غادي يبانو لي كومبوزيسيون. ديك الساعه غادي نحط لو شوا فينال اون ستوري. بيان سور هادي لا بروميير فيديو في هاد لو طورنوا، جيسبر نجيبو واحد لو طو دو ريوسيت كي ديباس لي 80%. وسينو بيان سور لا دوزيام فيديو اللي غتكون في لا دوزيام جورني ديال هاد لي فاز دو غروب. ما تنساوش ان ماكسيموم دو لايك دو كومونتير بور لا موتيفاسيون اي بور لو سوتيان و فورسان.